لو انت من اصحاب المعاشات خلي بالك مع بداية سنة 2026 هيكون في خبر مهم جدا ليك، وده لان الهيئة القومية للتأمين الاجتماعي اعلنت رفع الحد الادنى للمعاشات، وده اكيد طبقا لقانون التأمينات الجديد رقم 148 لسنة 2019، علشان الحد الادنى للاجر التأميني يزيد من 2300 جنيه ل 2700 جنيه، والحد الاقصى يزيد من 14500 جنيه ل 16700 جنيه. وده طبعا معناه ان المعاشات كمان هتتحسن، بحيث الحد الأدنى للمعاش هيبقى 1755 جنيه، كل ده بدل 1495 جنيه، والحد الأقصى للمعاش هيبقى 13360 جنيه بدل من 11600 جنيه. القانون كمان بيلزم أصحاب الأعمال إن هم يأمنوا على الأجر الفعلي للعمالة، وده أكيد رفع الحد الأدنى مخصوص للعمال اللي صعب جدا تحديد أجرهم، زي عمال المقاولات وكمان الزراعة والعمالة غير المنتظمة. يعني تحسن حقيقي في معاشات ملايين الناس. ودلوقتي قول لنا انت بقى، ايه رأيك في زيادة المعاشات الجديدة؟